السلام عليكم، معاكم الشاب أضاضة، 25 سنة من ولاية البليدة. الموهبة فنية حاجة باينة غنا وان شاء الله رانا جايين حبة حبة. Bon اكتشفت الموهبة تاعي ملي كنت صغير، كانت العايلة تاعي بزاف يسمعوا صوتي ويعجبهم، كانوا يقولولي شغل يحفزوا فيا، bien sûr يحفزوا فيا باش نغني. Bon أنا مايل بزاف لل sentimental mais نحبهم في زوج ونخدمهم في زوج، هذي حاجة normale. سقسيتيني علاه تبدلت عليك وقلتيها بفمك باللي كنت نبغيك، هدا وين استعرفتي، هدا وين عرفتي قيمتي، وفوتنا يا ما تشابين، وقفت معاك même كي كنا مدبزين، لا غالب اليوم برد قلبي parce que كنتي في غير تخربيه، وقت لي انا كنت محتاجك تستعرفي باللي jamais حسيت بحنانتك. L'amour ماشي غير بالهضره، اللي يبغيك يليق يبينها. ارواحي عمري نعطيك la réponse، شحال غلطتي وعطيتك plusieurs chances، كعلمتيني وغبنتيني عمري à l'avance، باللي عشقك انتي يا يبغي la souffrance. أنا ما نغنيش غير sentimental والراي، ما عنديش بزاف، عندي يا ربي واحد 15 jours غنيت في عرس تاع واحد صاحبنا، غنيت même استخبارات مصرية، غنيت مواويل، غنيت كيما نقولوا عاصمي. عندي طبوع. عندي طبوعات بزاف. Bon روتيني اليومي بحاجة شغل باينة، إنسان رياضي، خدام ثاني، كي يكونوا كاينين العراس راني خدام، كي ما يكونوش كاينين راني في الدار، راني قاعد في الدار. هذه هي. يعني الخدمة ماهيش دايما. اي والله الخدمة ماشي كشغل دايما، كون كاين العراس نخدم، كي ما يكونش كاين ما نخدمش، ونخدمو للزواولة تاني بمبلغ بسيط، ما كاش ما عندوش نخدم له راني هنا. وهذه هي، حنا زواولة ونحبو زواولة ونحسو بزواولة. Bon الحاجة اللي راني متمنيها في مشواري الفني حاجة باينة، إن شاء الله تكون العالمية، وإن شاء الله نكون كيما نقولو نغني مع les grands chanteurs، وإن شاء الله الشهرة حاجة باينة، والشعب هو اللي يحكم، والشعب هو اللي كلش، حاجة باينة، يسمعني ومن بعد هو يحكم هو كلش، هذه هي. Bon ال chanteur اللي نحبو من les anciens حاجة باينة، المرحوم الشاب حسني، قدرو عالي دايما، عنده غناه يمشي في الدم، والجزائر قاع تحبو تاكسيبتيه، ما كاش اللي ما يحبوش في الجزائر، même في البلدان العربية كاين اللي يسمعوه وياكسيبتيه ثاني، وربي يرحمو. هذه هي. ومن les chanteurs الجدد هذوما، اللي كيما نقولو نسمعو وتخلي غناه ثاني في مخي وفي قلبي، وتحسو شغل كي يكون يغني تحس كيما نقولو الغنية راهي عليك. Bien sûr الشاب مهدي، ان شاء الله كيما نقولو الأمنية الوحيدة تاعي ندير مهدي وإن شاء الله، ونكون قدوة تاعو إن شاء الله. هذه هي. Bon نشكر قناة الميدان bien sûr كي جات وزارتني في المنزل تاعي، وإن شاء الله من هذا المنبر إن شاء الله العالمية إن شاء الله، ونشكرها بزاف بزاف، حاجة باينة.